شو بدها تسوي؟ هذيك واحدة تحت، هاي واحدة. لا في ثلاث. انزل انزل خليها صافحة هون. هذا قمح. هذا قمح صح؟ هذا قمح. ولا واقف؟ لا هي واقف. ولا شوف هذا ذاك اللي قاعد واقف واضح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الآن في حلان الطرة. استهتار بعض الشباب وبعض المواطنين يؤدي إلى هذه الحرائق الذي تجلب الأضرار على أصحاب المزارع. مناشدة إلى الشباب، إلى كل السائقين، الطرق التي بجانبها المزروعات كالقمح، الرجاء عدم رمي أعقاب السجائر، لا تدعونا نصل لهذه المرحلة يا إخوان. حرام، تقوا الله. اللي بدخن لا يرمي عقب السجارة على الطريق العام لأنها تؤدي إلى الحرائق لا تأتي عشوائيا، تأتي من أعقاب السجائر. اتقوا الله يا إخوان. انظروا إلى رجال الدفاع المدني، الله لا يعطيهم العافية. هذا كله تكلفة على البلد. ذاك قمح تفسين.